السلام عليكم، جمعة مباركة علينا وعليكم وعلى الأمة الإسلامية وعلى الإنسانية جمعاء. المهم شريت الحليب، ها هو شريت اسيدي، كاين الحليب وروبته، شريته ب5 دراهم. بصراحة شريته ب5 دراهم لتر، وشريت 10 لتر. غنشاركها معكم دابا. 10 دراهم، 10 لتر ب5 دراهم لتر، جاتني 50 درهم. راب وتمخض مخطو. اليوم الجمعة اللي ديال عيد المسلمين. نخط، نعم سيدي، نخطو. عطاني 10 لتر ديال الحليب، ها هو، مع واحد شوية ديال الماء اللي كتزيد فيه باش يتصايب. 10 لتر ديال الحليب، ها هي تبارك الله، ديال اللبن. واحد اللبن رائع جدا، حلو المذاق، رائع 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 لبن. وعطاني واحد الكمية ديال الزبده، ها هي تبارك الله مغلاله. هاد البقرة هادي اللي جبت من هاد الحليب هادي فيها الغلة مزيان. تقريبا هنا كاينه تقريبا شي 600 غرام، عبرتها في الميزان، ها هي كاينه 600 غرام، ها هي 600 غرام تبارك الله، عبرتها في الميزان، هانتوما غتشوفوها. هلا شوف شحال عطاني تبارك الله، هنا 630، عندي هنا 630، راها واضحة باينه، 630 غرام. هاد الطاسه هادي فيها 36 غرام، عبرتها خاويه، يعني بحال تقريبا 600 غرام ديال الزبده. زبدة بلديه رائعه، برا رائع، البادية رائعة رائعة جدا جدا. صافي، بحال طايح عليا دابا هاد اللبن هذا 600 غرام. دابا الزبدة كدايره شي 100 درهم باش كيبيعوها، صراحة دايرة 100 درهم الزبدة البلديه، بصح تاع المخيط. ولا 600 غرام جاتني 30 درهم، وهذا مخلصو ب 50 درهم. بحال طايح عليا دابا هاد لتر ديال اللبن ب2 دراهم. رائع جدا، رائع رائع جدا. ومن بعد غندوزو الاشغال اخرين. voilà، كسكس الدجاج. اليوم الجمعة راه مفورين الدجاج. ها الكسكسو، نعم سيدي، كنية ديالو فيه القشور ديال الفول، فيه البصله، فيه قشور ديال الثومه، فيه النخاله، فيه الطحين، الدقيق تاع القمح حتى هو، فيه البصيله، نعم سيدي كنيه، فيه البنان ها هو، وفيه، نعم سيدي كنيه، اش كيقولوا لي، خيزو، فيه شوية دنجال خلط عليه بالخضره، فيه شوية ديال قزبار، معدنوس، كاع داكشي اللي شايط، كرافس. voilà، ها هو، انا نعم سيدي الماكلة ديالو غنيه، فيها القشور ديال البنان حتى هو، من كاع داكشي اللي كيشيط انا صايبتو ليه. واه خلطه واعره. الدجاج اللي شريت للحاجة الرمضانيات ان شاء الله الرحمن الرحيم. دابا غادي نهود نعطيه ياكل شويه، نعطيه من هذا ونخزن ليه تاني. كنوع ليه باش كيجي اللحم ديالو بنين وزوين. ماكله غنية دابا ديال هذا. شوف فيه القشور تاع الفول خضرين، رائع جدا. بعد ما كطيبوا الفول ولا شي حاجة خضر، كتسلقوه، كديروه مالح مليح ولا طيبوه هاري ولا الاخر، هذوك القشور اللي ما كناكلوش مثلا كنديروهم ليه هنايا. ها الكسكسو ديالو ها هو غليظ، نعم سيدي كني مع راساتو. voilà، غادي نهود دابا ونعطيه. voilà، هادي فرينه اللي كنقول لها فرينه ولا القمح الطري او الرطب، هذه للرمضانيات ان شاء الله الرحمن الرحيم. مغسوله، ها هي حضرناها، غسلتها وهي كتيبس. وجدوها الرمضانيات الحاجه ان شاء الله الرحمن الرحيم، باش تبرع مع راساتها في الوصفات. تحتاج الاخر والدراري وكل شيء ان شاء الله الرحمن الرحيم. ها هو هادشي كاع مغسول، هذا ها هي، ها هو هادي كتيبس، وها الاخر ها هي حتى هي تبارك الله. ها كلشي كي يبس هنايا. القمح الرطب نعصرو هنايا، حاضيه شويه على سميتو على كريكار والحمام وداكشي. كاين كيجي بزاف فراق، كنلوح لهم شويه. voilà ها هما هادشي اللي تحضيرات رمضان ان شاء الله الرحمن الرحيم. غنعطيوهم دابا الماكله ديالهم اللي طعام مسدكين اللي كسكسنا ليهم. زدت شي وحدين هادو، كملت 10 الفرارج. وعتوقه ها هي، هاد العتوقه هادي ها هي، ما بغيتش نخرجها عندهم، درت لها المحل ديالها درت لها المحل ديالها حتى هي وحده. هي واحد الفروج حتى هو كيغلبوا عليه، ويشتو حداها تما كاينه. هادو محلهم وحده، ودركتهم عليه الهي باش ما يجيوش ينقبوا معاه، كيخرجوا راسهم من هذاك ال grillage وكا ينقبوهم. هاد المحل هذا بالباب ديالو نصنع القمقميات. ها هو شوف كي درت ليه الباب ديالو. ولا ها هو السرت كنسد عليهم هكا وصافي، كندوز هاد السلك هك. ها هو صافي دابا مسدود عليهم، ما يخرجوا ما حتى شي حاجه، وحدهم الماء ديالهم كنحط لهم الماكله تما ديالهم. دابا نعطيهم حتى هما، غادي ندوز نعطي هاد الاخرين. ها هما نعم سيدي كينيا، صافي نعطيهم الوجبه ديالهم. هاد الكسكس العفريت كيقوقع هما هنا كاينين 9 وال10 هو مع هاد العتوقه هنا. كنعطيهم الماكله ديالهم. voilà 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 ها هما يجيو، كنفرق ليهم باش ما يبقاوش يدابزوا. ها تنحط لهم ثاني شويه في شي بلاصه اخرى. ها انا باش حيت حطيت لهم في واحد البلاصه كيبقاو كيدابزوا على حاله. هاكم فرت voilà كنحط لهم ثاني عاود هنا باش اللي جراو عليه من شي بلاصه كيدوز ياكل حتى هو في واحد البلاصه اخرى ديالو. صافي بارك عليهم. ها هما نعم سيدي كي تياكلوا مع راسهم. ها الفرار تاع الحاج الفرار ديال الحاجه الرمضانيات ان شاء الله الرحمن الرحيم. ونخليهم منهم ان شاء الله العواشر وكذا الى اخره. نقدر نزيد شي جوج اخرين ولا ثلاثه ولا الاخر نتلقى معاهم يسمنوا. دابا كياكلوا واحد الماكله رائعه جدا كتبدل لهم كل شيء. كياكلوا الشعير، كياكلوا فرينه، كياكلوا النخاله، كياكلوا هادشي اللي كنكسكس ليهم، كياكلوا الربيع، كياكلوا البصله، كياكلوا كل شيء كنصايبوا لهم. هذا راه الطعام ديالهم، القصريه ديالهم كانوا من الجمعه. عرفتي العفريت كيدابزوا. voilà هما منشطين يضحكوا على شويه وفي نفس الوقت هما شوف تبارك الله وجههم حماروا بالماكله. الماكله زينه كنعطيهم. ها هما تبارك الله كيسمنوا كيوليو فراري واعرين. ها هما بلديين تبارك الله الرحمن الرحيم. يلا الله يعاونكم، حنا كسكسنا لهم اليوم الجمعه. الله يعاونكم، السلامه السلامه.